أنا إيمان وادي، مؤسس وشريك مجموعة عالمية للمصاعد اللي هي الوكيل الحصري لشندلر إليفيترز أند إسكليترز. يعني بدي أبدأ معكم، يعني أنا رحلتي كثير طويلة يمكن أكثر منكم، بس بدي أحاول إني أجيب لكم أهم المحطات اللي مرقت في حياتي وكانت لها أثر نوعي في التغيير. المحطة الأولى إني اخترت الهندسة الميكانيكية في زمن كان يمكن إحنا كنا ثاني جيل في جامعة بير زيت، ويمكن أنا ثالث واحدة بتكون على رأس أو في ضمن طلاب الهندسة الميكانيكية. فخلال هذيك الفترة أنا بنيت قاعدة كثير كويسة مع السوق ومع المهندسين ومع الزباين، وعملت خلينا نقول تصور، أو يعني صار في تصور لإلي. هذا الحكي ولد عندي فكرة إنه أنا زي ما كنت أنا بحلم أكون مهندسة ميكانيك بإصرار، إني ليش ما أكون أنا كمان جسم آخر زي هاي الأجسام متميزة وبقود شركة هندسية بنفس الفكرة. أول خطوة عملتها إني طلعت وعملت مكتب استشارات. في الاستشارات برضو ما لقيتش حالي، وقررت أروح لعالم تاني أكثر صعوبة اللي هي عالم التجارة والهندسة. وكان اختياري للهندسة الميكانيك المدخل إني أروح لعالم المصاعد، وبالتالي قررت أروح لعالم المصاعد. ما كانش سهل إني أنا أجيب خلينا نقول وكالة حصرية ومن الخمسة اللي في العالم اللي هو التوب 5، يعني شندلر اللي أنا بمثلها هي one of the top 5 في العالم. فكانش سهل إنه أنا آخذ الوكالة. أول إشي اللي شغلتين، أول شيء فلسطين كانت سوق صغير جدا لشركة زي شركة شندلر، وثاني إشي وحدة اللي بدها تقود السوق وما فيش تجربة عالمية إنها سيدة. فيعني كان الصعوبة مركبة، ولكن الحمد لله نجحت. وبعد 4 شهور أنا قابلت يعني كله كانت مراسلات. خرجت الجامعة الأردنية، أم ل3 بنات وولد. بديت عملي في تأسيس مكتب هندسي بالشراكة مع زوجي، ونجحت الشراكة لأنه إحنا صحيح مختلفين بالتخصص، لأنه أكيد لو نفس التخصص كان المنافسة رح تكون شرسة ومش رح يكون الموضوع سهل. بديت عملي في مدينة رام الله، زي ما قالت دعاء بعمل بيوت صغيرة، لأن المدينة كلها كانت مدينة صغيرة ما فيش عندنا أي تدخل خارجي. بعدين إجت السلطة الفلسطينية وصار عندنا زي هجرة لمدينة رام الله، وتوسعت الأعمال وصرنا نشتغل على مستوى أكثر من بس بيوت وفلل. وبكل فخر أنا كان أول من أدخل العمارات الزجاجية، حتى صاروا يعرفوني أمل اللي عملت عمارات الزجاج في البلد، منها عمارة البنك الوطني في المصيون. وصحيح هاي كانت نتيجة إنك أنت تميزتي، وهذا اللي بدي أقوله دائما للرياديات، لازم إنك تتميزي بعملك ويكون عندك شوية اختلاف حتى تقدري إنك تخرجي عن المألوف وتبدي تصيري معروفة. كان أعمال من فلسطين ما كنا نعرف بعض، ومن هناك اجت فكرة تأسيس المنتدى، وهو منتدى سيدات الأعمال. كنت أشتغل على برودكتس تنباع للمتاحف. لما كل ما يكون عندنا معرض نشتغل على برودكتس ممكن تنباع لها بهاي المتاحف، وكملتني معهم 3 سنين. وهذا الإشي فرق أو تعلمت منه كثير، لأنه اشتغلت أول مرة بشتغل مع تيم ديزاين تيم كامل. والإشي الحلو إنه مثلا واحدة بتقدر تشتغل تبلش بإشي وحدة يكمل إشي ثاني، فهذا الإشي بخلق زي طريقة عمل تكامل، والإشي كان كثير حلو، تعلمت منه كثير. ومديرتي الصراحة كانت كثير يعني موتيفيشنال، وكانت كثير دائما تشجعنا، وما كانت من النوع اللي إنه يعني كل ما حدا يبلش إشي أو يعطي فكرة تشجعه بهذا الإشي وتخلينا نمشي بهذا بالمجال اللي إحنا حابين فيه. وبعد كل هذا قررت إني أرجع على القدس عشان هوية. ويعني كان الإشي كثير صعب إني أقرر إني أترك شغلي وأرجع على البلد، وإلي يعني فترة كثير طويلة برا البلد، مع إنه كنا دائما نرجع وهيك، بس كان إنه إشي جديد كثير علي. فقررت إني أرجع، ورجعت أنا وأختي، وبلشت يعني زي مرحلة جديدة في حياتي. لما رجعت على البلد واجهت كثير صعوبات اني الاقي شغل، طبعا اشتغل بمجالي كمان. ما كان عندي بيس اشتغل كفريلانسر، مين مثلي يعني ما حدش بعرفه بالبلد. ما كان عندي اي معارف، ما كنت يعني من
صفر، starting from scratch كان الإشي. فبلشت حتى قبل ما اجي على البلد احكي مع كل مؤسسات البلد عشان احاول الاقي شغل بمجالي. ولما جيت هون بلشت اشتغل مع حوش الفن الفلسطيني بشارع الزهرة كاكزيبيشن ديزاينر، يعني حتى كمان ما كان له خص بمجالي، بس طول الوقت كنت حابه انه اقدر ارجع لمجالي وهذا. وشوي شوي بلشت اشتغل مع مؤسسه سيدات المرتقى بالقدس، وعن طريقهم بلشت اشتغل على مشروع اسمه انت، وهم they hired me كليد ديزاينر عندهم، واشتغلنا على مشروع تصميم ازياء، وعملنا فاشن شو بالقدس. كان اول مره يمكن اي ثينك كولكشن تنعرض بالقدس. كنت كثير مصره انه مثلا يكونوا المودلز من القدس، التصوير من القدس، الستيج ديزاين كله كان من القدس، لانه حسيت انه القدس العربيه مش موجوده انه in terms of business او in terms of fashion ما في لها وجود. فكنت كثير هذه من احدى الاشكاليات اللي صارت معي. طبعا من الاشكاليات كمان انه التنقل من طول كرم لرام الله مش سهله، مرات بتكون على يعني اليوم 2.5 ساعات بالضبط وانا بالسياره. لا وصلت والحمد لله على الموعد. بذكر برضو يوم كان عندي تخرج في المني بي مع بنك فلسطين، 5 محافظات مريت منها لا وصلت رام الله، طول كرم، نابلس، سلفي، كونكيليا، أنا وزوجي لا أحضر الحفل وعلى الموعد بالضبط. يعني كان يومها في مشاكل والطرق كلها مسكرة، مش سهل علي، مش سهل علي كمان إنه أطلع منتجاتي. مش سهل. أنا منتجاتي وصلت من ضمن النجاحات، يعني منتجاتي وصلت الخليل، بيت لحم، رام الله، نابلس، طول كرم طبعا. وطبعا أكبر نجاح لي إنه منتجي وصل للشارع كميات كبيرة باخذ مني. في هناك تاجر جديد باخذ مني هاي المنتجات. طبعا حاليا انا عندي مشغل صغير بدير فيه هذا بجنب البيت، عملته برضه من شغلي انا كمان. هلا من الدعم اللي حصلت عليه اللي كان مين السبب؟ بداية كان عندي جمعية المرأة العاملة طول كرم، كانت عندي غرفة تجارية، بس هدول كان يعني دعمهم محدود شويه، لكن هي الانطلاقه الفعليه فعلا القفز النوعي اللي كانت لي مع منتدى سيدات الاعمال. طبعا هون المنتدى من تدريبات من كمعارض، ومعارض كانت بالنسبه لي مش بيع، لا كانت تشبيك. وانا المعرض اليوم ما اشبك مع حدا، ما بعتبره حتى لو بعت بالاف الشواكل ما اعتبره معرض نهائيا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نحن الآن يعني في اختتام المؤتمر الذي قامت به ريادات سيادة الأعمال في رام الله في فلسطين بصفة عامة لنساء رياضيات مبتدئات في هذا المجال وهذا التخصص. كانت الحقيقة المؤتمر رائع، واستمعنا إلى 8 رياديات من نساء الأعمال الناجحات، كل واحدة تحدثت عن قصة نجاح. أنا كشخصيا أعتز وأفخر وأنحني إجلالا وإكراما لهذه النساء اللي ناضلنا وصبرنا واقتحمنا سوق العمل، وكانت خصوصات غريبة جدا. يعني واحدة منهم بالحجر، يعني النقش على الحجر واستخدام الحجر وتصدير 90% من منتجها إلى أوروبا وإلى الخارج. وأيضا واحدة أخرى أيضا في صناعة المستخدم الحصري للمصاعد والسلم المتحرك الإلكتروني الكهربائي أقصد. يعني أعمال حقيقة منهم طبعا الأعمال التطريز والحفاظ على التراث الفلسطيني، كلها قصص ناجحة وقصص نستطيع أن نستخدمها تكون قاعدة لاستخدامها أو للاقتداء بهم. نساء الأعمال الجدد أو الرياديات الجدد أعتقد أنه بالفعل سوف يستخدموا هذه النماذج الحية المشرفة الناجحة كنبراس لهم يعني لشق طريقهم في هذا المجال. أتمنى للنساء الفلسطينيات كل النجاح. دخول المرأة لمجال السوق والعمل شيء مشرف، ما زلنا في الحد الأدنى، لكن نأمل بهذه العزيمة وهذه الروح المعنوية المرتفعة سوف نقتحم سوق العمل وبالنجاح وبشيء مشرف جدا. سميرة عثمان حليلة، رئيسة مجلس
إدارة منتدى سيدات الأعمال فلسطين. الهدف من هذا اللقاء هو إحنا عادة نعمل المؤتمر هذا سنويا يعني أو منذ سنين، وهو الهدف تجميع سيدات الأعمال اللي بدوا عملهم من فترة ونجحوا بأعمالهم مع سيدات رياديات بدوا مشوارهم الآن. طبعا الهدف من هذا اللقاء كمان الجمع ما بين الطرفين، بحيث انه نقل الخبرات، تشجيع النساء الرياديات انه ما تخافوا امشوا، تعزيز الثقة بالنفس، كل هاي التفاصيل اللي بتتعلق بالبزنس، وخاصة انه مشاكل البزنس في فلسطين وفي كل العالم متشابهة، ما عدا عنا الاحتلال هو الزيادة اللي هو أصعب وأصعب، ولكن المشاكل الأخرى الثانية هي متشابهة. فبالتالي ممكن كتير المساعدة من تجارب سابقة لتجارب حديثة انه تساهم بدفع تجربة العمل الحديث للأمام.